اش كدير اصاحبي؟ اش كتخربق؟ واش كتمركش ولا مالك؟ اش كدير؟ والو اصاحبي، راه كنقلب في المصحف، كنقلب على الصوره، بغيت نقرا شويه. اييه قرا، ولكن ماشي بالطريقة هذه، ماشي بحال هكا كنتعاملوا مع المصحف، ماشي بحال هكا كنتعاملوا مع كلام الله. وكيفاش غندير؟ ما نقراش انا ولا كيفاش غندير؟ ما كاينش ما تقراش، قرا. اييه مزيان تقرا كلام الله، ولكن تتعامل معاه بشوية وقلب الصفحات بشويه. مالك لهاد الحالة كاملة؟ هاد الاخطاء بزاف ديال الناس كيديروهم. وهذه غير رسالة للاخوان، رسالة لهذوك الناس اللي كيجيو للجامع وما كيحترموش الحرمة ديال الجامع. من غير المصحف، من غير القراية في المصحف، كاين اللي كيجيو للجامع كيديروا واحد التصرفات اللي خايبين. كيجي واحد كيدير رجل فوق رجل، كيبقى مكسر لك هنايا حتى الجلسة مزيان ما كيجلسهاش وسط الجامع مزيانه عباد الله. وعاوتاني ملي كيبغي يقرا القران، ملي كيبغي يقرا كلام الله، كيبدا يقلب الصفحة بحال بالزربه بالزربه بالزربه. حشومه، راه كلام الله هذا، راه كتعامل مع كتاب الله. وعاوتاني كاين شي واحدين ملي كيقراو الحزب، كيكملوا قرايه ديال الحزب، كيحط المصحف في الارض، ولا كيكون كيقرا غير بوحدو، كيكمل قرايته كيحط المصحف في الارض. المصحف ما كنحطوش في الارض، مصحف يعلو ولا يعلى عليه. حتى حاجة ما كتجي فوق المصحف، المصحف ديما كيكون الفوق، كلام الله ديما كيكون الفوق. هذه كانت غير رسالة للاخوان اللي كيجيو للجامع وما كيحترموش كلام الله وما كيحترموش الحرمة ديال الجامع عامة. فهذه كانت غير رسالة لكم، والله يهديكم. السلام عليكم.